Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salam alaikum. Suite aux vidéos de formation Expert Farm 5, راح نتابعوا في هذه la vidéo le règlement fournisseur et le journal des règlements fournisseurs. Tout d'abord, حبيت ندير إشارة باللي toute opération dans la trésorerie في Expert Farm 5 ça signifie un encaissement ولا un décaissement. وعلاه درت الإشارة هذه باش نوضح باللي le règlement fournisseur réellement c'est un document de décaissement préfiltré فيه la tierce personne un fournisseur. هنا يطلع لي غير لي fournisseur. سي سامبل، نكتب الفورنيسور تاعي اونطري، جوست ندير اونطري، اللوجيسيال راح يخرج لي لو سولد تيرس ريكالكولي ا جور ويخرج لي لي فاكتور نون ريغلي مع الفورنيسور هذا. هنا يديني للموتيف، الموتيف سي ان ريغلومون فورنيسور، اونطري يديني المونطون، المونطون ما نكتبوش دركا باسكو راح نتكلم عليه من بعد. اونطري كونت، عندي دي كونت بزاف في اللوجيسيال مكريين، انا منين راح نخلص الفورنيسور راح نخلصو من لابادر. اونطري كيف كيف يعطيني لو سولد ريكالكولي ا جور تاع الكونت. هنا لو مود ريغلومون اسباس شاك فيرمون، نخيرو شاك نديرو اونطري، نكتبو ريفيرونس تاع الشاك. اونطري دات ايشيونس، l'échéance واضحه. Entrée, date confirmation. La confirmation, ça signifie la valorisation du chèque. يعني وقتاش réellement الشيك هذا ديكي سام الكونت. Très bien. عندي طريقتين باش نريجلي الفورنيسور تاعي. سوا الطريقة الأولى اني نجي نكتب ان مونطون ونقول باغ اكزومبل انا راح نخلص الفورنيسور تاعي هذا في 300,000 دينار. Entrée. Voulez-vous ventiler ce montant? La ventilation du montant, ça signifie le dispatching تاع المونطون اللي كتبته على لي فاكتور. راح يحكم 300,000 دينار ويبدا يخلص في لي فاكتور لون ابري لوتر حتى يوصل لا فاكتور الاخرى ويخلص منها اللي يقدر يخلص من 300,000 دينار ويبقى اللي بقى. الطريقه الثانيه هي اني ما نكتبش مونطون ونجي لهنا بعد ما ندي سيليكسيوني، نجي لهنا initialiser le montant par le total des pièces ventilées. هنا واش راح يدير؟ راح يطلع لو مونطون selon les factures اللي نسيليكسيونيهم انا، يعني انا اللي راح نقرر لي فاكتور اللي راح نخلصهم. كيما رانا قاعدين نشوفوا بلي شاك مونطون تاع فاكتور يديه فير لا كولون مونطون بايي ويطلع المونطون تاع لو ريغلومون. هنا عندي لي فلتر هذوما دات ديبي دات فان اذا كنحب نتعامل بهم. هنا عندي كاتيجوري سيزي بار، كي نكمل نقولوا فاليدي يعطيني اوتوماتيكمون المود باس يوتيليزاتور فاليدي. هنا راني درت ان ريغلومون فورنيسور، جي فاليدي ان ريغلومون فورنيسور. تري بيان، نروحوا لو جورنال دي ريغلومون فورنيسور، نفلتريو بار دات. هذا لو ريغلومون اللي درتو دركا كيما راكم تشوفوا سي ان ديكاسمون. هنا كونفيرمي، سوا اذا كان باغ اكزومبل انا علمت باللي الشاك اليوم تفالوريزا، يعني اليوم الدراهم ديك يساو من الكونت، نجي ندير كليك دروات وندير فالوريزي باغ ديفو يحطوا في لا دات تاع اليوم. اذا كان انا حبيت نكتب لا دات، يعني باغ اكزومبل ديك يسا البارح ولا اللي قبله وحبيت نكتب لا دات، نجي ندير دوبل كليك ونكتب لا دات بريسيدونت اللي حبيتها انا في لا دات كونفيرماسيون اللي تكلمنا عليها قبيله. انا بالنسبه ليا جوست سي ان اكزامبل فاليدي، كيف كيف لو مود باس يوتيليزاتور اوكي. درك نشوفوا في الجورنال كيفاش لو ريغلومون هذا ولا فالوريزي. هاو لو ريغلومون اللي درناه ولا فالوريزي كونفيرمي. كوم سا نديرو ان ريغلومون فورنيسور وبهذه الطريقه نجيريو لو جورنال دي ريغلومون فورنيسور. مرحبا بكم، ان شاء الله موعدنا في لا فيديو الجايه. السلام عليكم.